السلام عليكم خوت، بخير هانيين، امور مزيانين. كاين هاد السلعة هادي ديال الفيومي. كاين هاد السلعة هادي راه كيعرفوها الناس اللواله. ما نهضرش على هاد البيض هذا، هاد البيضين هادو راه 1000 ديال الدرهم هادو الخوت، 1000 ديال الدرهم. هاد السلعة هادي اللي كتكون فيها الكحله بحال هكا، ديك الكحله كتكون فيها الكحله والذهبيه ديال السلعة القديمة ديال رضوان فاس، السلعة القديمة بياضيه، والناس راه كتعرفها، الناس المواليع ديال الدجاج راه عارف ان السلعة هادي ديال من، السلعة ديال رضوان فاس هادي معروفة بياضيه بامتياز، بياضيه بامتياز. هاد السلعة هادي الناس اللي ما كيعرفوش رضوان فاس ما كيعرفوا والو في الفيوم. شوف كاين اللي قمقم كحل كله. تبارك الله، راه كتكون فيها الكحله بحال هكا، كتكون فيها فهمتوا. هاد السلعة كانت مخلطه، هي الفيومي مخلطه، ذهبية مع حمراء مع الكحله، ذهبية مع الفضيه مع الكحله. وتبارك الله هادي بياضه بياضيه. انا كنت بعت منها شحال هادي لهاد السيد هذا، شحال هادي، وبقى محافظ على هاد السلالة هادي، بقى محافظ عليها يعني، خدام بها صراحة تبارك الله. راه فهمتي، راه عنده منها قطعان. ها هما هنا عاوتاني هاد الجيه هنا عاوتاني عنده في الجوايه اخرين الفلوس الصغير. انا نمشيو للفلوس الصغير. المهم تبارك الله هي هادي السلعة كتكبر شوية، تيكون فيها هاد ال couleur بحال هكا، كيكون فيها داك ال couleur فهمتي، الكحال فهمتي. الناس اللي كيعرفوا هاد السلعة راهم كيعرفوها بلا ما انا ما نقول والو عليها. هما الناس راهم ديال شحال هادي، كندويو على 2018 2019، الناس اللي عارفين السلعة ديال رضوان فاس هما اللي عارفينها. الناس عارفينها ومجربينها ورباوها. المهم الخوت السلعة هي هادي تبارك الله. انا عنده الصغير، عنده فهمتي، عنده الخير تبارك الله، متوسطين كاين، وبقى عنده واعر مولوع ديرو غير في السطح ديال الدار. الدار عنده ضاربهم في السطح مولوع، باقي عرفتي من شحال من عام هو عنده، قال لي ما نفرطش فيها. كدويش على هاد ال couleur هذا يو هذاك البيض، هادو راه ديال درهم تبارك الله. السلعة ديال الفاس ديال نور الدين فاس راه معروفة، كانت مخلطه، جات من الجزائر هكا مخلطه، دخلت هكا فيها الكحله وفيها، ولكن تبارك الله راه بياض.